السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم إن شاء الله بحول الله في مادة يعني l'analyse financière. دونك إن شاء الله بحول الله اليوم غادي نشوفوا l'intégrale de la division de deux fonctions polynomiales. يعني غادي نشوفوا تكامل ديال دالتين خارج دالتين حدوديتين، يعني دالة حدودية على دالة حدودية. يعني مثلا غيكون عندنا l'intégrale de ax à la puissance n plus bx à la puissance n moins 1 plus etc. divisé par une autre fonction polynomiale, par exemple ax à la puissance n moins 4 etc. Donc هادو بالنسبة دالتين حدوديتين. Alors في حالة إلا كانت عندنا par exemple l'intégrale ديال ax à la puissance par exemple m plus ax bx à la puissance n plus etc. plus c divisé par exemple a2 x à la puissance par exemple m2 plus b2 fois x à la puissance n2 plus etc. plus c d2x. دونك هذا خارج ديال دالتين حدوديتين. الوغ بالنسبه هنا كاين عندنا جوج ديال الطرق على حساب الدوغري بيان سور دو نوميراتور اي لو دوغري دو دينومينيراتور. يعني كنشوفوا الدرجه ديال البسط مع الدرجه ديال المقام اين هي اللي كبيره. الوغ الا كانت عندنا دونك لو دوغري Donc, il a qu'à le degré du numérateur. Il a qu'un dire numérateur, et le bast supérieur à le degré donc du numérateur. Du numérateur. يعني إلا كان عندنا بالنسبة للبسط الدرجة ديال البسط كبر من الدرجة ديال المقام، هنا كنديروا واحد لا ميثود كتسمى عندنا دونك اون يوتيليز لا ميثود ديال لا ديفيزيون. دونك لا ديفيزيون تراديسيونيل. اشنا هي لا ديفيزيون تراديسيونيل؟ هي القسمة الإقليدية. مثلا إلا خدينا واحد اكزامبل، دونك إلا خدينا هاد الاكزامبل عندنا لانتيغرال قالك كالكولي لانتيغرال donc ديال 3x à la puissance 4 moins 3x à la puissance 2 moins x divisé par x au carré moins 1 d 2x. donc قال لنا احسب التكامل خارج هاد الدالتين الحدوديتين. الوغ اول حاجه كنمشيو دونك كنديرو القسمه الاقليديه بحال كي قرينا في الابتدائي. كنديرو بيان سور الداله بالنسبه القسمه الاقليديه 3x à la puissance 4 moins 3x au carré moins x، وكنديرو مقسومه على المقام ديالها هي x au carré moins 1. سي كلير. دونك هادي كناخدو بحال داكشي ديال القسمه العاديه. دونك هنا كنشوفو باغ اكزومبل ايسي اشنو عندنا x اس 4، هنا عندنا x اس 2 وعندنا هنا المقام. فاش غادي نضربو x اس 2 باش تعطينا x اس 4 هي x اس 2، غنديرو x اس 2 في x اس 2 هي x اس 4، وهنا كاين عندنا 3 نديرو 3 x اس 2 فوا x اس 2 غتعطينا 3 x اس 4. من بعد كنشوفو ناقص 1، 3x ناقص فوا ناقص 1 غتعطينا ناقص 3x اس 2. وبالتالي دونك الا درنا خارج ديالهم دونك 3x اس 4 ناقص 3x اس 4 0، هادي ناقص هادي غتعطينا 0، وغادي تبقى عندنا ناقص x هو الباقي. الوغ بيان سور بالنسبه ملي كنديروا القسمه الاقليديه كناخذوا هاد الداله كنديروا لها هي دونك هاد داك اللي خرج لينا الخارج زائد الباقي. دونك هادي غتولي عندنا كتساوي لانتيغرال. دونك هادي القسمه على الاخرى غتعطينا اول حاجه هي 3x au carré بلس دونك بالنسبه ل 3x au carré دونك هادي غتعطينا هادي اللي غنديروا لها موان
او لا بلس. دونك هنا عندنا ناقص اكس غنديرو ناقص اكس على بيان سور على حساب المقام اللي كاين عندنا هو اكس اس 2 ناقص 1 دي دو اكس. وبالتالي خرجت لنا هذه بالنسبه يعني دالتين. الوغ هذا اش غتعطينا؟ دونك هنا راه غنديرو ديال التكامل بالاجزاء، يعني غتعطينا دونك لانتيغرال ديال 3 اكس اس 2 ناقص لانتيغرال ديال اكس على اكس اس 2 ناقص 1 دي دو اكس. الوغ هذه بيان سور راه داله حدوديه، الا باغي نديرو ليها يعني التكامل ديالها راه كنديرو زائد يعني البسط، هنا غتولي عندنا 3 فوا دونك 3 1 على 3 فوا اكس اس 2 زائد 1 هي 3 ناقص. دونك هنا كاين عندنا بيان سور بالنسبه الفوقانيه يعني غتكون عندنا هي الداله المشتقه ديال اكس او كاري موان ا. دونك هنا راه خرجت لينا بحال غادي تكون عندنا او بريم دو اكس على او دو اكس. دونك هذه الا كانت عندنا راه كتعطينا بيان سور بالنسبه كتعطينا الان ديال او دو اكس. دونك هنا كاين عندنا شنو خاصها باش تكون الانتيغرال؟ دونك بالنسبه لا ديريفي ديال اكس اس 2 ناقص 1 هي 2 اكس. دونك غادي نديرو غندخلو بيان سور بالنسبه 1 على 2 في الانتيغرال، وهنا غنديرو 2 اكس لانه 2 مع 2 مشات غيبقى عندنا كو اكس، وبالتالي غتولي عندنا اكس اس 2 ناقص 1 دي دو اكس. الوغ هنا 3 مع 3 مشات غتبقى عندنا اكس اس 3، وكذلك لوطخ كاين عندنا ناقص 1 على 2 و2 اكس على 1، دونك هنا تبقى ناقص 1 على 2 فوا دونك هذه راه هي الان ديال اكس اس 2 ناقص 1 بالنسبه يعني الداله التكامل ديالها اكسيتيرا. دونك وبالتالي نكونوا اننا استعملنا لا ميثود الاولى ديال لا ديفيزيون تراديسيونيل الا كان عندنا البسط يعني درجه البسط كبر من الدرجه ديال المقام، يعني كنستعملوا دونك القسمه الاقليديه، وكنحاولوا اننا نخدموا بيان سور بالنسبه طريقه ديال التكامل ديال الاجزاء اكسيتيرا. دونك هذا بالنسبه لا ميثود الاولى. بالنسبه ان شاء الله بحول الله بالنسبه يعني الدوزيام ميثود في حاله الا كان عندنا دينوميناتور سوبيريور ا نوميراتور، دونك كاين عندنا اون اوتر ميثود. دونك اون فوا فوار يعني في لا فيديو ان شاء الله الثاني ان شاء الله بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.